كثير من الأشخاص بتتواصل معي بتخبرني إنه هي حابة تبدأ business الخاص. حلو، لكن في إشي كتير مهم نحن إلى الآن ما عم نحسن نفهمه، إنه لكل شيء تمن. هل أنت قادر إنك تدفع هذا التمن؟ للعلم بالشيء، لما أنت بتاخد قرار إنك تشتغل أو إنك تفتح عملك الخاص أو تقرر إنك تنجح، رح تكون جاهز إنك تتخلى عن قعدات العيلة وعن جماعات رفقاتك وعن الطلعات اللي بلا طعمة. يعني ببساطة في كتير ناس بتقدس علاقاتها. يعني بالنهاية أنا كتير بيهمني وقت عيلتي، كتير بيهمني ما يروح علي ولا شيء، بيهمني أعرف كل السير، بيهمني أعرف كل الأخبار عن عيلتي. فأنت كشخص مضطر إنك تدفع ثمن الشيء اللي بدك توصل له. أول خطوة هي إنه أنت رح حتبعد كتير عن العلاقات، لأنه أنت بالنهاية عم تركز على نفسك وتطوير نفسك. وهي أحد الأشياء اللي كتير واضحة، اللي كتير ناس شافوا إنه صفاء تغيرت فيها كتير. ببساطة سعادتك.